السلام عليكم يا اخت، كيف؟ تمام؟ تسلم والله. كيف اخبارك؟ تابعي محمد دهش، الناس الحلوين والناس الراقين من اول فيصل، شارع احمد ماهر. تجربه اجتماعية جديدة في زول سوداني. نشوف يا اخواننا السودانيين، ولا ما احرق لكم المقلب؟ فكرة المقلب ما داير احرقها، لكن يا اخواننا خليكم متابعين معنا لحد نهاية الحلقه. والصراحة حاجة ادهشتني شديد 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 شديد. اول حاجه، لو الفيديو عجبك اعمل like، لو ما عجبك نهائي كده اعمل like، ولو ما عجبك خالص اعمل like، لانه الفكرة سودانيه وجميلة جدا وبتوصل رسائل لكل السودانيين المتواجدين في القاهرة. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، وان شاء الله يعني تجربه جميلة جدا. خليكم معنا. اوه يا شباب فرد، اوه يا مكانات، خليكم معانا. هوي قاعدين يصبنا هنا. ها، بس الله يجيب لنا زول بيجي، الله يجيب زول بيجي. شباب لسه ناشفة شديد، ما جيزوا، لكن ان شاء الله اول زول يجينا بجاي في الشارع ده ماشي كده طوالي. ناشفة، لكن خليكم معانا باذن الله. في زول، في زول، في زول جاي، في زول جاي. اعمل فيها نظام شنو؟ نظام كده مقطوع في الشارع. السلام عليكم يا اخت، كيف؟ تمام؟ تسلم والله. الله يخليك. كيف اخبارك؟ بخير الحمد لله. تمام؟ تمام الحمد لله. مالك صوتك ده كده؟ انت ما فترت ولا ايش؟ لا لا، الحمد لله. كيف الاخبار؟ بخير، كيف انت؟ سودانيه؟ ايوه. كيف مع الاوضاع هنا والامور كيف؟ تمام الحمد لله. ما عليكم اي عوجه؟ لا لا، الحمد لله. لا الحمد لله. يعطيك العافية ان شاء الله. والله يا اختي، انا اخوك محمد دهشة. تفضل. و انا اخوك محمد. ايوه. وبجد يعني والله محتاج لي لقروش، اكون معاك واضح. أيوة. ولا زول متسول، لا زول محتال، لا زول كده. انا بس والدتي عيانه ومحتاج لي لقروش ضروري جدا جدا، ومن قبل والله فتشت الناس دي كلها والله، ولو ما بجد شفتك سودانيه وكده انا ما كان بوقفك. ايوه. فبجد يعني محتاج لي لاي حاجة كده، وان شاء الله الامور تظبط. ان شاء الله. انا والله كمان ما معي، لكن على قدر ما عندي بديك. الله يديك العافية يا اخي. لو محتاجه لها ولا كده خليها معاك. لا لا عادي، يديك ها؟ العافية. لا لا عادي والله. جد والله؟ لا والله تسلم، يديك العافية عادي. هاي ما يكون انت محتاج لها وانا شلتها منك سهل، لانه والله بجد لو ما حوجه ما في حاجة تخلينا نطلع الشارع. لا، لا، لا. ما تخلينا نتزلى في الشارع. لا لا والله، بس عادي. انا كمان طالعه والله افتش على شغل، يا هو الوضع كله واحد. انا كمان طالعه والله افتش على شغل، يا هو الوضع كله واحد، بس ما مشكلة، الناس تتساعد. طالعه شنو؟ طالعه بفتش لي في شغل والله. والله؟ والله وياهو الناس تتساعد ببعض، احتمال تقبلي صدقه واقدر الاقي لي شغل وربنا يسهل علي. وياهو الناس تتساعد ببعض، احتمال تقبلي صدقه واقدر الاقي لي شغل وربنا يسهل علي. يعني انت هسي طالعه تفتشي لي شغل. ايوه. ولقيتك انا في الشارع اديتني القروش دي. ايوه. معناه انت يعني برضه في حوجه، يعني انت برضه محتاجه لها. ما خلاص الناس بالناس، خلاص الناس بالناس. يا زول. والله العظيم الناس بالناس، يديك العافية. خدها جمال تساعدك بحاجة بسيطة. يا زول القروش دي انت محتاجه لها. والله ما خلاص. والله؟ والله اديتك ده، يديك العافية ان شاء الله، ربنا يسهل عليك ويسهل علينا ان شاء الله كمان. يا سلام، تعالي جاي، تعالي جاي. كلامك ده والله يعني كلام بجد، يعني كلام يحترم والله العظيم. كونك انت مارقه ماشية فتي في شغل ولاقاك زول سايق في الشارع وديتي يا اخي دي حاجة جميلة جدا. يديك العافية ان شاء الله. والاجمل من كده داير اقول لك انه الكلام ده كله كان مصور هناك، دي الكاميرا. بركة تعال، تعال بركة. انت جاتي؟ الكلام ده كله كان مصور، الكلام ده كله كان مصور ومسجل. يا سلام. لا حول. تعال يا قريب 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 قريب. انا قلت زول صوتك كده ماله بتاع، وطلعتي في النهاية زوله ما شاء الله، يعني تستاهلي كل الحب وكل التقدير ليك والله. يديك العافية ان شاء الله. يعني ده كلام محترم يا شباب الناس الحلوين. يعني تخيلوا معي دي من اجمل المواقف اللي انا بجد بتخلي الواحد يبكي عديل. يعني كونه هي يعني طلعت وماشية تفتش في شغل وتلاقي زول محتاج في الشارع وتقوم تديه الحاجة اللي عندها، يعني دي براها نعمه وحاجه، يعني ده فضل كبير جدا. يعني يديك العافية ان شاء الله. خلاك تساعديني شنو؟ والله خلاني اساعدك لانه انا كمان في حوجه، فحسيت انه انت كمان في حوجه يعني. اكيد ما حتكون بتكذب، لانه انا مرة بالحاجة دي برضه كمان، يعني انا محتاجه وعايزه انزل شغل والكلام ده، فعشان كده. يا سلام يا سلام. الناس هنا كلها ظروفها واحد. يا سلام يا سلام يا لازم أخي. تساعد بعض، احنا سودانيين في الاخير. يا سلام يا اخي، يا اخي ده كلام جميل، والله يديك العافية وربنا يكملك بعقلك. زولا يعني ما شاء الله، والله يا اخواننا زي ما بيقولوا يعني دي الذرية الصالحة الجد اللي بيقولوا عليها. وبتقولي شنو لكل الناس اللي موجودين في القاهرة هنا؟ يعني بتقول لهم شنو انت؟ والله بقول لهم انه يعني ساعدوا بعض، اخذوا بايدين بعض، يعني ما في واحد يبخل على الثاني لو عنده. في الاخر احنا كلنا جايين هنا بسبب حرب وفي بلد ما بلدنا متغربين، فالناس تحاول تساعد بعضها. يعني لين لما يجيك زول يقول لك محتاج ما بيكون بيكذب عليك، يعني اكيد هو لو ما محتاج ما بيقول لك انا محتاج. وندعي لانه ما السوداني اللي بيتذلى بزول او بيمد ايده لزول، ما السوداني اللي بيتذلى بزول او بيمد ايده لزول. يا سلام عليك يا سلام. بس يعني الناس تساعد بعضها. يا اخي الله يديك العافية. ولا حاجة، تفضلي القروش، شكرا لك. الزول بيفتخر بيتباهى بين عنده، ونحن سياد شهامة والكرم جنده. الحرة من خوبة. الزول بيفتخر ويتباهى باللي عنده، نحن سياد شهامة والكرم جنده. الحرة من خوبة. ما في وسطنا واحد من كرم سنة، والبعجز بقى بلدنا بنسنده. الحرة من خوبة فينا مشهور.